البيه بص لي هنا. المحترم المحترم اللي بقالي 7 سنين بربي فيه وباكل فيه من ايدي انا. انت بتاكل من حد تاني؟ لا صح، من ايدي انا. بتتهمني بايه؟ انت ما بتعرفش تعمل برجر. بيتهمني ان انا ما بعرفش اعمل برجر، وان البرجر بتاعي مش هيبقى احلى من البرجر بتاع بره. ايوه بص كده وقول لي. البرجر بتاعك مش هيكون من البرجر بتاع بره. جبته لنفسك. قمت انا اسكت واقول كلام عيال ابدا. بص علي بقى كده شويه. اهو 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 ده ايه؟ اهو برجر. بص عامل ازاي، بص الشكل اهو اهو. بص علي بقى، ابعد بقى كده شويه. اهو ابعد هناك كده شويه. اهو خدي الطشه اهي اهي. انت البرجر بتاعك مش هيكون احلى من بتاع بره. بص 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 بص. ان ما ندمتك على الكلمه دي يا مالك، وهندمك ومش هخليك تدوق. ادبا ليك مش هخليك تدوق. بتاع بره هو احلى. يا سلام. متاكد؟ متاكد. زي الفل. يعني تحدي، هعمل البرجر وقول لي بامانه وبصراحه، لو طلع زي بتاع بره او احلى هتعمل ايه؟ اقول لك انت بتاعك حلو. هتقول بحقيقه، هتقول الامانه بالصراحه، صح؟ ايوه وبتاع بره هو عاجبني. احنا بقى هنشوف دلوقتي هيدوق وهنحكم، ولو طلع بتاعي زي بتاع بره وطعمه جميل ماشي. اهو بصوا بصوا بيجري ازاي في الطاسه اهو. ماشي اهي برجرايه اهي. نقلبها كده. بصوا لما اخدت اللون، بصوا الشكل. ايه رايك يا مروان؟ حلو بجد بجد. ايوه اهو اهو. ادي التالت اهو. بصوا لما اتقلب. على فكره اللحمه ما كشتش، انا عامله القطعه يعني تقريبا 100 جرام اهي، ما كشش، خد لون جامد جدا، والقطعه سميكه كده وحلوه قوي. جبت العيش فتحته وهعمل كده في الطاسه مع البرجر عشان ايه؟ ياخد لون ياخد طعم اللحمه ويتقرمش كده شويه كده. ماشي. وبعدين هعمل ايه بقى؟ جبت الجبنه بتاعت البرجر اللي هي دي اصلا جبنه للبرجر، احطها كده عشان اهي لما تسيح احط جواها البرجر وبقيه المكونات كده. ده الجبنه ساحت، حطيت البرجرايه فيها، الباقي اللي حواليه ده بيستوي مالناش دعوه بيه كده كده. ماشي. شويه كاتشب على الوش. ماشي. هات ميكس كاتشب على مايونيز كده. احط لك كتير ولا قليل؟ قليل. عايز كاتشب ومايونيز قليل؟ لا كتير. ها ماشي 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 كده. هندمه كاتشب والمايونيز. مالك عايزه بالبصل صح؟ ايوه بصل وطماطم. وانت يا مروان؟ ايوه اهو. ماشي. وخلي عليك كاتشب اهم حاجه. حطيت كاتشب ومايونيز وكل حاجه. بصوا شكله عامل ازاي، بصوا من تحت بقى لما خد اللون القرمشه. ان ما ندمتك على الكلمه دي انت ماشي. اصبروا بقى عشان الباشا يدوق. وادي الاستاذ الساندوتش التاني اهو اهو من جوه اهو في كل حاجه. اخد لون من تحت، بيبقى القرمشه دي بتبقى تحفه. ماشي. هات لي بقى الطبق ده بتاعك. بقيه البرجر هو اللي بيستوي يعني ايه، القطعه بقطعتها اهو. بصوا اهو اهو. استنى ثواني عشان تدوق وتقول لي. حته زبده بس مع البرجر بعد ما يبدا يدخل في السوا وياخد لون عشان نحمر فيها العيش، بتديه طعم حلو قوي وبتاخد من طعم اللحمه. تعالى بقى كده. تعالى. وسخن. تعالى لي هنا. اهم حاجه بس سخن. امسك دي. تعالى لي هنا. انت قفاك ده ايه ده؟ بص كده يا حبيبي اهو. يلا كل واحد يدوق. بسم الله الرحمن الرحيم. برافو. حلو. زي بره ولا احلى ولا اوحش ولا ايه بالظبط؟ تعالى انت كمان دوق وقول. احلى. احلى. حلو.
زي بتاع بره ولا احلى؟ حلو. اتهمتني ان انا ما اعرفش اعمل برجر زي بتاع بره، وطلعت بعرف. ها، وكسبت التحدي. دلوقتي حضرتك هتعمل ايه؟ قولي تسلم ايدك على البرجر. ايوه. جميل. بجد. بجد عجبك؟ بعد كده مش هتتهمني بحاجه صح؟ خليك عارف ان انا اعرف اعمل كل حاجه. لذيذ؟ اعمل تاني؟ طب هات بقى الطبق ده كده شويه. ايه؟ باي باي. ايه؟